okay، قبل شوي عملنا دي encoder، هسه نعمل decoder. دي encoder بحول ارقام decimal to binary. okay، وعملنا truth table، يعني ال input مجرد 1 1 1 1، كل واحد بيمثل رقم، يعني لو عندنا ال display ببين الرقم عليها. فهسه هون لما عملناه مثلا هاي 1، okay هاي 1، بعدين نكبس كبسة ثانية هاي 0 1، هذول ال binary bits هون B0 B1 B2، عملناه قبل شوي. الآن نروح للعكس اللي هو decoder. ال decoder شو بيعمل؟ باخذ ال binary وبيحوله إلى decimal. فإذا عملنا truth table هاي ال output، I mean هون هذا output وهذا ال input، هو 2 to 4 binary decoder. لما نعمل truth table بدنا هاي 0 تساوي 1، يعني لو كانت موصلة مع ال display تمثل 1، هاي بتمثل بكون ال output 1 1 1 1. فتلاحظ انه هذا min term، يعني بدنا AND gates. okay، فبدنا نعمله، راح نرجع لهون نوقف هاي وبعدين copy، بنروح هون نعمل paste. نشوف بدها هاي اشتغلت، بس بدنا نشيل هاي من هون. أو نروح على جوجل. NI simulator، وبعدين بنروح على multi life simulator، بعدين نروح على login. وين login؟ أظن ناس ثانيين، ناس هذول. نروح على هاي NI. هاي create a circuit. عندنا هنا 4 input، 1 2 3 4، فعندنا 4 AND gates. oops، سوينا NAND gates، نقدر نعمل NAND gates بس بدنا AND gates. هاي AND 1 2 3 وهي 4. هسا بدنا نمثل هاي truth table. هون عندنا ال input B1 B0 B1، فبدنا انفرتر لما تكون 1 نحولها ل zeros، يعني بدنا inverters. بنروح لهون، هاي انفرتر وهاي انفرتر. هسا بدنا inputs، نروح لهون نجيب input نحطه هون جايين من some binary data. الآن لنفرض إنه هاي I 0، LEDs، نوصل LEDs هون. عند ال outputs، هاي واحدة. شو كان في؟ في هون LED، هاي LED bar، نروح نشيل هاي. هسه هاي B 0، نفصل هاي أول، ننزلها تحت. هاي أعلى bit ولا لا؟ هاي بتكون bit 0، هاي 1، هاي 2، وهاي 3. هسه بدها تكون ال input I 0، output I 0، هاي I 1، I 1، وهاي I 2، وهاي I 3. مماثلة لل I 0، I 1، I 3، I 4. وين I 2؟ oops، في I 2 هون كاتبها هون I 2، I 1، I 2، وهون I 3. okay، فهون واحد بدنا I 0 1 0 0، بدنا اياها واحد، بدنا نجيب هاي لما تكون هاي 0 0 تكون هذاك واحد. لما تكون 0 1 بده يكون I 1 واحد، 0 1 I 1 واحد، 0 هون وواحد هون، ولا هاي 0؟ شو هاي bit؟ خلينا نحكي انها bit B 0، والآن هنا بنسمي هاي B 1، bit 1. بنروح لهون B 0 1، B 1 0، هاي B 0 1، بنوصل هاي مع هاي و لا هاي 0 0 0 0 0 1. إذا كانت هاي 0 بدها تروح هاي، احنا بلشنا ب 0 0، فبنوصل هاي مع هاي. بعدين عندك هاي 0 1 0، هاي 1، هذيك صحيح كانت هاي 1 وهاي 0. هسه بنروح على ال truth table كمان مرة. بدنا I3 I2 1، 1 0، هاي I2 1 0، هاي 1 وهاي 0. كيف صارت هاي؟ bit 0 1، لا، bit 1 is 1، فبنروح نجيب من 1 بنجيب من oops هاي واحدة، هاي من 1 صح؟ لا، هاي من bit 1، وهاي بدها تكون من أي bit؟ بدها تكون 0 0، هي bit 0. زي هيك. والآن 1 1 بدها تكون من 1 1، فبدها هاي بتكون هاي 0 0، بتكون هاي 1 1، فبدنا من هاي 1، من هاي 1. okay، هسه ال ground هسه بنعمل simulation ونشوف ايش عملنا. okay، هسه 0 0 bit 0 1، بس احنا عندنا 1 1 1، نحط 0 وهاي 0، فيش حدا، 0 and 0، هاي 0. فوضعنا ملخبط نشقلب، بس راح تشتغل. بتصير هاي 0 0، فبدنا نوقف هاي و 0 0 لازم يكون 0. كيف صارت هاي؟ تكون 1 1، هاي 1 وهاي 1. طيب هاي 1 و1، هاي 1. هسه بنروح على 0 1 0 1، هاي 1 وهاي 0. ما زبطتش، نعيد هذا. هاي بدها تكون 1، لما تكون هاي 0 0 فبناخذ ال inversion، هاي بتروح لهون، هاي 1 وهاي بتروح لهون. هسه بدنا هاي تكون 1، نفس الاشي. إذا كانت هاي 0 0 تزبط هاي 1، بس هسه إيش راح يصير عندنا؟ بدنا هاي بتكون 1 كمان. متى؟ لما تكون هاي P 0 1، P 1 1، P 0 1، هاي بتكون 1. P 1 0، فبدنا نجيبها من هون. B1 0، B1 هي 0، نوصل هاي مع B1، وهاي بدها هذيك بدها تكون 1. okay، هسه 1 0، B1 هي 1، بناخذ منها 1، و B0 هي 0، B0 هاي لما تكون 0 بدها تكون هاي 1، فبناخذ ال inversion إنه هذا AND gate. هسه 1 1، ناخذ 1 1، بالتالي بتروح على 1 من هون، وهاي بتروح على 1 من هون. بدك ترتبهم بس احنا مستعجلين هون. زي هيك بنشوف. okay، 0 0، هاي 0 وهاي 0، هاي bit 0، ال output 1، I0 هي 1. هسا بنروح على ال truth table كمان مرة، 0 1 1 0، هاي 1 وهاي 0، مين بده يكون 1؟ 1، هاي 1 و0، لا العكس، هاي نفس الوضع القصة. هاي زي هاي 1 وهاي 0. 0 لازم نكون واصلين هاي مع واحد، مع الانفرتر، هاي 1 صح، وهاي راح نجيب فولتية، check وين الفولتية هاي. بعدين نرجع simulation. عندنا هون مشكلة، هذول مش grounded، بس واحدة grounded. نعم. okay، لأنه هاي عندنا هاي، بدنا نوصل هاي stop. نوصلها مع ground. okay، هذا اشتغلت، يعني 0 1 هي ال I 1 1 صح، هاي I 1. بروح 1 0، هاي 1، آسف، وين احنا؟ B1 is 1، هاي B1، هذيك 0 بده يشتغل مين؟ بده يشتغل I3. وين I3؟ I2، هاي I3. إذا بده يشتغل I2، 1 0 بده يشتغل I2، هاي 1، هاي 0، هاي I2، هاي I1. صح، 1 B1 is 1، I mean B0 is 1، B1 is 0. هاي صح، I1. هسه بنروح على 1 0، هاي بدها تكون 1 وهاي 0، هاي 1 وهاي 0. مين بدي يشتغل؟ بدي يشتغل I2. هاي هون 1 I2، هاي I2 اشتغلت، بس إن I4 اشتغلت كمان. ليش I4 اشتغلت؟ من I3، هاي I3 راح هيك اشتغلت، بس ليش؟ إنه هذا 1 وهذا موصل مع نفس ال node، فبدنا نشيل هاي. Stop، delete. فهاي موصلة وين؟ مع هذا ال node 1 و1، هون بده يكون 1، فبنوصل هاي تحت هون. okay، نعمل run. oops، ليش؟ هاي مع 1، هاي 0، لازم تكون 0، وهاي مع 1. أوه، هذا NAND gate يا حبيبي. بدنا نوقف هاي ونغيره إلى NAND gate. نعمل simulation كمان مرة. okay، هسه نبلش من أول. 0 0 بكون I0 1، هاي 0، هاي 0، هاي 1، صح. 0 1 يعني B0 هاي 1، فبصير I2 1، هاي صح. 1 0، I mean 1 0، B1 is 1 وهذيك 0، فبصير I2 وهاي I2، صح. هسه نيجي لهون 1 1، هاي 1، بصير I4، هاي صح. فصار عندنا decoder. هسه نوصل هذولا مع لو نوصلهم مع ال output هون، هاي وهاي، بندخل من هون بصيروا عكس بعض. okay، شكرا شكرا، يعني نقدر ننسخها ونحطها هناك بصيروا عكس بعض. okay، شكرا.